عليكم جماعة الخير، واش راكم جماعة؟ هكذا كيما رانا في الطريق رايحين للارض اللي انا نحكوا عليها. بارك الله فيكم. السلام عليكم جماعة الخير، واش راكم؟ ان شاء الله لاباس. جماعة عندنا 13 هكتار في 200، عندنا 13 هكتار 200 agricole رانا نبيعوا فيها في ولاية جيجل الامير، exactement الطاهر. جماعة هاد le côté اللي فيه 6 هكتارات و200 فيه تقريبا 130 شجرة زيتون، كل وحده فيهم في l'âge تاعها تفوت 20 سنة. راكم تشوفوا راهي قابله للاستغلال، وكل موسم تخرج اسمو الثمرة تاعها هكذا جماعة. وفي côté الزوج جماعة اللي جهة اللي من هيه فيها 6 هكتارات الاخرى، وفيها شوية بالك واحد 500 mètres carrés accidentés. accidentés بمعنى قابله اسمه للاستغلال. maintenant انا نحكي شوية عوجه، mais انا بالنسبة ليا ولا بالنسبة للفلاح كي يشوفها يفهم باللي ما تعتبرش accidentée في الحق، parce que يقدر يستغلها ولا يحب يجيب ال pelle ولا يا كيما نقولوا يا اسمو يديكابيها يخدمها. l'essentiel حنا دائما نانسيستيو على ال côté الاول وال côté الزوج. هنا تقدر تدخل الشاحنة حتى لهنا كما تشوفوا جماعة، راكم تشوفوا.